حاجة، قولي لنا حاجة. هيا حاجة للجزائريين. ان شاء الله هدفك. بالقبايلية. Vas-y vas-y. ان شاء الله هدفك هنا يتموت اتفاق ربي الخير كان ان شاء الله. ان شاء الله. اعطيكم الصحة سي الجزائريين كل ما هلاب. ان شاء الله ان شاء الله. ونفكر في الصحة لهنا. ان شاء الله. كيف فرحانة؟ فرحة طاس يسون. ربي يعيشكم ان شاء الله. ان شاء الله. ما نفهمش. يا ربي يا ربي يكون الاسبوع الاخر. روحوا خطيونا، روحوا قيلونا، احشموا، اعطيو لنفوسكم شوية نخوه، وخرجوا وديو صحابكم وروحوا، اديو واش سرقتوا، خليونا بلادنا برك قادرين نبنيوها، ما نحتاجوكمش، ما نحتاجوش فلوسكم، اديو وسرقوا واش سرقتوا وديوه من عندي انا السماح مسامح. بصح يا ربي خرجوا برك، خرجوا، خليونا نعيشوا، خليونا نتنفسوا، خليو ولادنا يحبوا بلادهم، خليونا نبنيوها، قادرين لها، قادرين لها بالفاضل. روحوا برك، خطيونا برك.